اهلا بيكم في قناه اس جي هاند ميد. النهارده ان شاء الله هنبدا مع بعض مفرش فيليه دائري كبير. المفرش ده كان بناء على طلب متابعينا، علشان كده هنشتغله مع بعض النهارده. هنشتغله بخطوات سهله وبسيطه، وهنقسم الشغل على اجزاء علشان نقدر نمشي مع بعض خطوه بخطوه من غير ما نحس انه صعب. وكمان هنشتغل مع الباترون، هنراجع كل سطر مع بعضه. الافضل خلي معاك الباترون جاهز لمراجعة كل سطر. ويلا بينا نبدأ اول جزء معانا النهاردة ونقول بسم الله. احنا ان شاء الله هنشتغل الفيديو بتاعنا النهارده بان احنا هنبدا نشرح شويه بشغل الباترون بتاعنا. طبعا انا كنت بعته لحضراتكم قبل كده، موجود عندنا في الموقع التاني. الباترون عباره عن ادي الرسمه موجوده معانا. في بعض المفاتيح اللي بتكون موجوده في الباترون بتفهمنا ازاي نبدا نعمل الباترون بتاعنا. يعني هنا ده الدايره بتاعتنا متجزأه ل8 اجزاء. الكل كان فاكر او كذا حد علق لي ان احنا بنشتغل اجزاء منفردة وبنوصلها. لا، الشغل كله دائري وكله بنشتغله دواير دواير وهكذا لحد ما نعمل الدايرة الكبيرة. وبعد كده الجزء ده مظلل، لان كل جزء من دول هنشتغله لوحده، لان في تناقص فيه علشان نعمل الكيرف اللي موجود. في هنا برضو جزء تاني، مع ان بلغة ياباني او صيني الله اعلم، بس احنا هنا عندنا في احلى حاجة في البطرونات ان الرسومات اللي موجودة طالما انت فاهماها، حتى لو كانت باي لغة انت كده كده فاهمة موجود معانا ايه الرموز دي بتدل على ايه. فهنا بيوريكي ان احنا عندنا هنا في غرزة كلاستر، وهي دي الغرزة اللي موجودة بين الاجزاء المنقسمات اهي اللي بتكون الفواصل بين الوحدات، ال8 وحدات اللي موجودة. وفي نفس الوقت احنا هنشتغل في الفواصل دي غرزة الكلاستر اهي، وفي بينهم بين يعني مرة كلاستر ومرة عمود، مرة كلاستر ومرة عمود. العمود ده هيكون بريد امامي. تمام، فده بيورينا الشغل بتاعنا هيكون ماشي ازاي. وده الجزء التاني من الباترون، ان احنا هنخلص الجزء كله، وده الجزء اللي فيه التناقص. هنبتدي مع بعض ونقول بسم الله. دلوقتي ان شاء الله هنبتدي نشتغل مع بعض المفرش. اول حاجة انا استعملت خيط قطن مصري مقاس 6، وجبت معاه ابرة 1.75. حاسة ان هو 1.5 صغير عليه شوية، لان دايما انا اعمل اختبار الابرة قبل ما بشتغل مع الخيط. ولو حسيت ان الشغل مضايقني بكبر الابرة، بس تكبير حاجة بسيطة عشان ما يكونش فيه وسع في الخيط. طيب، اول حاجة انا هنا هشتغل مع بعض مع حضراتكم ان احنا هنشرح مع بعض بالباترون، وفي نفس الوقت هنشتغل عملي. اول حاجة انا هنا عندي الدايرة اللي في المنتصف بتقول ان احنا هنا دايرة كاملة، ده معناها ان احنا هنشتغل دايرة سحرية. يبقى هنقول بسم الله. هشتغل الدايرة السحرية بتاعتي، وهطلع ب3 سلاسل ارتفاع علشان ابدأ العواميد اللي معمولة معايا في اول سطر. 1 2 3، ده بمثابة اول عمود معايا. انا هنا موجود معايا كلها عواميد بلفة، معناها ان انا هشتغل العدد العواميد اللي موجودة معانا هنا معانا 16 عمود. فانا اشتغلت 1، ال3 سلاسل ارتفاع بمثابة 1. فهبدأ اعد مع حضراتكم ان احنا نشتغل نعد 16. فهنبدأ نعد ادي كده على طول 2 3 4 5 5 6 علشان وقت الفيديو نخلص ونرجع تاني. انا اشتغلت 16 عمود بما فيهم سلاسل الارتفاع، علشان اللي بيقعد يتلخبط، لا، سلاسل الارتفاع هنعدها معانا. شديت الخيط وهطلع هنا في 3 سلسلة ارتفاع واقفل بمنزلقة، وبكده انا خلصت السطر الاول. في جزئية انا عايزة اوضحها لحضراتكم. احنا كانت السؤال ده اتسألني كتير قوي لما بداية نزلت الفيديو على الموقع التاني. اتسألت ان هل هو شرايح ومتجزأة، ان كل شريحة؟ لا،
هنا باين من الاساس ان ده هيكون كله على بعضه، طالما الشكل بادئ دايرة على بعضها من تحت يبقى ده كله متناسق مع بعضه، او هنمشي دواير فيه مش جزء جزء زي ما اتسألت. فانا كده خلصت السطر الاول، عملت معاكم ال16 عمود. السطر التاني، هنا السطر التاني بتاعي باين ان احنا عمود فوق كل عمود وبينهم سلسلة. ده طبعا سهل خالص. هنعمل اول حاجة 3 سلاسل ارتفاع، ده بمثابة العمود، وسلسلة اللي هي الانتقال، وهنبدأ نشتغل فوق كل عمود عمود، سلسلة، هنعمل عمود، سلسلة، عمود، وهكذا لحد ما نخلص ال16 عمود كله. خلصت كل العواميد وبينهم سلسلة. اخر حاجة هنعمل سلسلة، وعند تالت سلسلة ارتفاع هندخل ونعمل منزلقة، وكده خلصنا السطر التاني. هنبتدي مع بعض ان شاء الله السطر التالت. السطر التالت هيكون عبارة عن ان انا هنا هشتغل عمود وعمود وعمود، 3 عواميد في نفس المكان، وبعديها هنشتغل سلسلتين، وبعدين غرزة الكلاستر، بعديها سلسلتين، وهكذا. غرزة الكلاستر هتبقى برضو 3 عواميد بلفة واحدة، وهنشتغل بين كل غرزة والتانية سلسلتين، مرة كلاستر ومرة 3 عواميد في نفس المكان. لو شفنا هنا مع بعض في الباترون هنلاقي ان غرزة الكلاستر هي الفاصل بين ال8 وحدات اللي احنا هنشتغلها، هتفضل معانا في طول الشغل كله لحد ما نوصل للآخر. غرزة الكلاستر هي الفاصل ما بينهم، ومن الجناب بنعمل التزايد، ده الأساس بتاعنا. يبقى فيه سطر غرزة كلاستر وسطر عمود، سطر غرزة كلاستر وسطر عمود، وهكذا. هنشتغل برضو ونشوف مع بعض. يبقى نشتغل مع بعض السطر الثالث. أول حاجة هنعمل 3 سلاسل ارتفاع، أدي 1 1 2 3، وهلف الخيط على الإبرة وهنزل في نفس المكان، وهعمل 2 عمود بلفة واحدة علشان يكون معايا 3 عواميد بلفة واحدة في نفس المكان. بعديها هنشتغل سلسلتين، وهاجي هنا عند العمود اللي بعده، كل عمود هنغير، يعني المرة دي 3 عواميد في نفس المكان، العمود اللي بعديه هنشتغل غرزة كلاستر، ادي عمود ما بنكملوش، والتاني، وادي التالت، 3 عواميد غير مكتملين وبنجمعهم في غرزة واحدة. الانتقال على طول سلسلتين، ونروح عند العمود اللي بعديه، المرة دي عملنا غرزة كلاستر، اللي بعديها على طول هتبقى 3 سلاسل في 3 عواميد في نفس المكان، ادي 1 2 3. بعديها انتقال هيبقى عبارة عن سلسلتين، هنلف الخيط على الإبرة ونروح عند اللي بعديها، عملنا 3 عواميد، يبقى الدور المرة دي على الكلاستر. هنا عمود، شايفين ما بكملهمش، العواميد غير مكتملة، بقى معايا 3 حلقات، والشغل الأساسي ربع حلقة، نشد كله في غرزة واحدة. الانتقال سلسلتين، ونشتغل مرة كلاستر ومرة 3 عواميد في نفس المكان. انا هنا خلصت السطر كله، وعملت اخر حاجة سلسلتين، وقفلت في تالت سلسلة ارتفاع علشان اقفل السطر بتاعي. دلوقتي هنبتدي السطر الرابع. السطر الرابع هيكون عبارة عن 3 سلاسل ارتفاع. انا هنا موجود الشغل بتاعي اللي عليه الدور ال3 عواميد اللي ورا بعض، انا عايزة اعمل بين كل عمود وعمود سلسلة واحدة بس. طبعا الكلام اللي انا بقوله كله راجعوه حضراتكم من خلال الباترون علشان تعرفوا الخطوات مظبوطة. فانا هنا دلوقتي هشتغل عمود فوق العمود بعد ما عملت سلسلة الانتقال، يبقى عمود سلسلة عمود، 3 سلاسل ارتفاع بمثابة عمود. بعديها هنعمل سلسلة، ونيجي هنا نعمل عمود بلفة واحدة، يبقى انا هنا عملت عمود سلسلة عمود سلسلة، وهكذا. طيب انا هنا في الجزئية بتاعة الكلاستر، عشان اروح لغرزة الكلاستر هعمل سلسلتين. نركز بقى في الجزئية دي. احنا قلنا ان غرزة الكلاستر دي عبارة عن الفواصل بين ال8 اجزاء، علشان هنحدد الفواصل بتاعتنا ان هي هتكون بغرزة الكلاستر، مرة سطر هيكون غرزة كلاستر ومرة سطر هيكون عمود.
بس العمود هيكون بريد امامي، فاحنا هندخل من تحت شايفين، وهسحب الغرزة بتاعتي بعمود بلفة اهو. بعديها هشتغل سلسلتين، وهاجي هنا عند التلات عواميد هشتغل 3 عواميد فوق ال3 عواميد، بس بينهم سلسلة واحدة، بين كل عمود والتاني سلسلة، وادي سلسلة وادي تالت عمود. طيب الدور دلوقتي على ايه؟ ان احنا ننتقل لغرزة الكلاستر، فهنعمل سلسلتين، نلف الشغل بتاعنا الخيط على الابرة، واجي هنا عند غرزة الكلاستر واعمل عمود امامي او بريد امامي. بعديها سلسلتين، واروح هنا عند التلات عواميد ونعمل عمود سلسلة، نروح عند تاني عمود سلسلة، بعديها تالت عمود فوقيه عمود، يبقى كده التلات عواميد عملناهم. بعديها هنعمل سلسلتين، نوصل لغرزة الكلاستر، نعمل البريد الأمامي، بعديها سلسلتين الانتقال، ونبدأ تاني في التلات عواميد. نخلص السطر كله ونرجع تاني. خلصنا السطر الرابع، ادي 1 2 3 4. هنبتدي على طول السطر الخامس. السطر الخامس بتاعنا احنا قفلنا طبعا السطر الرابع بسلسلتين، وعملت غرزة منزلقة في 3 سلسلة ارتفاع. السطر الخامس هنبتدي على طول ب3 سلاسل ارتفاع، 1 2 3. واحنا هنا الانتقال بين كل عمود والتاني كان عبارة عن سلسلة واحدة، لا انا المرة دي هخلي في السطر ده الانتقال سلسلتين، يبقى البداية بتاعتي 5 سلاسل. هلف الخيط على الابرة واجي عند اول عمود وهعمل عمود بلفة واحدة، سلسلتين، واجي عند تالت عمود وهعمل عمود فوق العمود. الانتقال علشان اروح للفواصل هنعمل سلسلتين، ونيجي هنا. انا الدور اللي فات او السطر اللي فات كان عبارة عن عمود. طيب احنا عرفنا طالما اللي فات كان عمود، يبقى المرة دي هندخل في راس العمود كده ونبدأ نعمل غرزة كلاستر. ادي عمود غير مكتمل، وادي التاني، وادي التالت، ونلف كله في غرزة واحدة. بعديها هنبدي ننتقل سلسلتين، وهنروح عند التلات عواميد. التلات عواميد هتبقى عمود سلسلتين، نعمل العمود التاني سلسلتين، وهنعمل العمود التالت. بعديها هنعمل سلسلتين ونروح عند هنا هنلاقي الفاصل بتاعنا، الفاصل على طول هنا كان في عمود، يبقى على طول الدور المرة دي كلاستر. ادي عمود التاني التالت، ما بكملهمش، وادخل كله غرزة واحدة، سلسلتين، وهكذا، ونكمل كل السطر بنفس الطريقة لحد ما نخلص السطر كله ونرجع لحضراتكم. خلصت السطر بتاعي وقفلت بسلسلة منزلقة في 3 سلسلة ارتفاع. دلوقتي هنبتدي مع بعض السطر السادس. طيب السطر السادس بتاعي هنا عبارة عن ان انا هشتغل 2 عمود في نفس المكان، سلسلتين عمود سلسلتين 2 عمود، وبعديها ادخل على جزئية الفاصل. طيب هنشوفها مع بعض ازاي. اول حاجة انا هنا، انا ده الفاصل والفاصل، الأجزاء اللي هنا أنا ببدأ أعمل فيها تزايد بطريقة كل دور بزود حاجة بسيطة لحد ما يبدأ يتكون عندي مساحة أكبر زي ما موجود هنا عندي، علشان أبدأ أشكل مربعات الفيليه، لأن احنا عارفين مربعات الفيليه البيكسلز اللي احنا هنشتغل عليها عبارة عن عمود سلسلتين عمود وهكذا. فأنا هنا ببدأ أعمل تزايد خفيف لحد ما أوصل للسطر هنا معايا السطر التاسع، وببدأ بعديها يكون عدد المربعات زاد معايا، فأقدر أشكل الشغل بتاعي. فلو أنا هنا السطر بتاعي هيكون عبارة عن إن أنا هعمل 3 سلاسل ارتفاع، وهنزل في نفس المكان وأعمل عمود بلفة واحدة، بعديها سلسلتين، وآجي هنا عند العمود اللي بعديه على طول اللي هم مفروض شايفين الفاصل اهو والفاصل اهو، دي 3 عواميد في المنتصف.
انا بزود اهو، بعمل تزايد وهعمل تزايد في ده لان عايزه اكبر المساحه وابدا ازود عدد العواميد والفراغات اللي موجوده ما بينهم. فبعديها على طول هنشتغل عمود بلفه واحده، سلسلتين، واجي هنا في العمود التالت وابدا اعمل 2 عمود في نفس المكان. ادي اول عمود وادي تاني عمود، بعديها سلسلتين اهو، بعديها سلسلتين هلاقي عندي غرزة الكلاستر، ده معناها ان ده الفاصل بتاعي، معروفة خلاص الفاصل بتاعي ده كلاستر، يبقى الدور اللي بعديه هنعمل عمود امامي، سلسلتين كمان، وهنبدأ نلاقي عندنا ال3 عواميد اللي في المنتصف هنشتغل فيهم ازاي. اول واحد 2 عمود في نفس المكان، سلسلتين، عمود، سلسلتين، 2 عمود في نفس المكان، بعديها 2 سلسلة، ونيجي هنا هنلاقي عندنا الفاصل على طول هنروح عاملين عمود امامي، بعديها سلسلتين وهنبدأ نكرر 2 عمود، سلسلتين، عمود، 2 سلسلتين، 2 عمود، وهكذا نخلص السطر كله ونرجع تاني. بس السطر السادس كله وعملت اخر حاجة سلسلتين وقفلت في تالت سلسلة ارتفاع بمنزلقة. على طول هنبتدي السطر السابع بتاعي. السطر السابع هيكون عبارة عن احنا كنا عاملين 2 عمود جنب بعض على طول في نفس المكان، هنبدأ نعمل بينهم سلسلة ونشتغل عادي 2 سلسلة عمود، 2 سلسلة، ونيجي عند العمودين نفرغ ما بينهم، وغرزة الكلاستر هنشتغلها عادي. معلومة هديها لكم بس في الاول، التزايد هنا عبارة عن ان انا بعمل، هتلاقوا كل ده في الشغل على طول الشغل كله، لو عملنا 2 عمود، 2 عمود في نفس المكان، السطر اللي بعديه هيبقى عمود سلسلة عمود، السطر اللي بعديه عمود واحد بس. ده طريقة التزايد هتلاقيها مكملة معاكي لحد اخر الشغل بين الفواصل، يعني بعد الفواصل هنا، شايفين الفواصل بتاعتي؟ هقرب شوية، ده الفاصل اهو، الفواصل عندي هنا على طول في عمود من الجنبين، تمام؟ شايفين الزيادات من الجناب بعيدا عن الاساس بتاعي هنا في الفواصل، الزيادات دي من الجنب مرة بتكون عمود واحد، بعديها بتبقى عمودين في نفس المكان، بعديها بتبقى عمود سلسلة عمود، بعديها هتكبر لسلسلتين، خلاص يبقى دخلت جوه عدد المربعات بتاعتي، وبنكمل بنفس الطريقة لحد آخر الشغل. نبدأ نشتغل على طول السطر مع بعض ونقول، معلش أنا بشرح بعض الأجزاء شوية شوية علشان تكوني فاهمة البطرون وانتي بتشتغلي. أنا هنا هبتدي على طول ب3 سلاسل ارتفاع، احنا هنا قلنا 2 عمود مع بعض، يبقى هنعمل المرة دي بينهم فاصل، يبقى سلسلة واحدة، يبقى البداية هنا عندي 4 سلاسل ارتفاع. هلف الخيط على الإبرة وأشتغل هنا عمود فوق العمود، بعديها سلسلتين وهشتغل عمود فوق العمود، سلسلتين، ونيجي هنا عند العمودين هنعمل الفرق ما بينهم، يبقى عمود أول، سلسلة، ونروح عند العمود التاني، يبقى كده عملناهم هما الاتنين. شايفين بدأ يكون في تزايد بعيد عن الأجزاء الفاصلة. بعديها على طول هنبدأ نشتغل سلسلتين، وهنا هنلاقي العمود البريد الأمامي، فهنشتغل فيه غرزة الكلاستر بتاعتي 3 عواميد غير مكتملين ونجمعهم في غرزة واحدة. بعديها هبدأ الجزء تاني، سلسلتين، 2 عمود موجودين معايا، يبقى هنعمل عمود سلسلة عمود في العمود التاني، بعديها سلسلتين وهنعمل عمود فوق العمود، سلسلتين، هنلاقي عمودين جنب بعض، ده التزايد اهو، هنعمل عمود سلسلة عمود في العمود التاني، سلسلتين، وهنعمل غرزة الكلاستر، ده العمود البريد الأمامي،
ده اللي بنعرف بيه الفواصل. فهنشتغل عمود غير مكتمل والتاني وادي التالت ونجمعهم كلهم في غرزة واحدة، وبكده هنكمل السطر كله بنفس الطريقة. خلصت السطر السابع وقفلت، عملت سلسلتين وقفلت بمنزلقة في 3 سلسلة ارتفاع. دلوقتي على طول هنبتدي السطر الثامن مع بعض. السطر الثامن اول حاجة فيه احنا اتفقنا ان احنا اي سطر خلاص هنبتدي ب3 سلاسل ارتفاع، تمام. بعديها هنقول هنا احنا هنا المرة دي كنا عاملين، هنبدأ نحفظ شوية شوية. المرة دي كان عمود سلسلة عمود، يبقى المرة دي مفيش هنشتغل سلسلتين عادي، فهنزود سلسلتين كمان فيبقى البداية معايا 5 سلاسل. بعديها هنروح عند العمود ده نعمل عمود فوق العمود بعديها سلسلتين ونروح نعمل عمود فوق العمود، سلسلتين ونعمل عمود فوق العمود. اول عمود هيقابلني، شايفين خلاص بدأت كده اشكل اهو المربعات بتاعتي، سلسلتين ونعمل عمود فوق العمود، سلسلتين. وصلنا المرة دي خلاص غرزة الكلاستر، يبقى ده الفاصل بتاعنا. يبقى المرة دي هنعمل عمود البريد الامامي اهو معانا. وبكده انا مش هقول لكم الجزئيه دلوقتي، لما نكمل المره دي نكمل عادي. سلسلتين، هنروح عند اول عمود هيقابلني وهعمل عمود فوق العمود. الانتقالات كلها سلسلتين ونروح نعمل عمود فوق العمود، سلسلتين، عمود فوق العمود. كل عمود هيقابلني هعمل عمود فوق العمود واحد بس الفرق ما بينهم سلسلتين بين كل عمود والتاني، سلسلتين. نروح للعمود اللي بعده سلسلتين، وهنلاقي ان احنا وصلنا لغرزة الكلاستر. نلف الخيط على الابرة ونعمل بريد امامي، وبكده انا وصلت من الفاصل للفاصل. شايفين بقى معانا كام مربع؟ ده الجزئية اللي انا كنت عايزة اقولها لكم. ادي الفاصل وادي الفاصل، بينهم كام مربع؟ ادي 1 2 3 4 5 6. يبقى عشان نتأكد من الشغل بتاعنا هنلاقي بين كل فاصل والتاني 6 مربعات في السطر ده. هنكمل عادي خالص، سلسلتين ونروح عند المربع العمود اسفة، سلسلتين ونكمل لحد اخر السطر، ونتأكد ان بين الفواصل بتاعتنا موجود 6 مربعات. نخلص السطر كله ونرجع تاني. خلصت السطر كله وقفلت المنزلقة في 3 سلسلة ارتفاع. هنبدأ على طول السطر اللي بعديه، السطر التاسع. اول حاجة احنا هنا طبعا اشتغلنا عمود بعد الفاصل على طول. هنا شايفين الفواصل بدأت تظهر شوية شوية، فاحنا هنا اشتغلنا عمود واحد بس. احنا قلنا بنشتغل، شايفين عمود عمودين، عمود سلسلة عمود، بعديها بنشتغل عمود سلسلتين عمود عادي خالص. يبقى الدور المرة دي ان انا هشتغل ايه؟ طالما عمود واحد يبقى الدور المرة دي ان انا هشتغل 2 عمود في نفس المكان، يعني هعمل 3 سلسلة ارتفاع وهنزل هنا واشتغل عمود بلفة في نفس المكان. هنزل في نفس المكان اعمل عمود بلفة واحدة، بعديها هشتغل سلسلتين واروح اعمل عمود فوق العمود، سلسلتين وهعمل عمود فوق العمود، سلسلتين وعمود فوق العمود. ادي كده 3 عواميد، كل عمود لواحد بس بعد الاتنين الاولانيين. دايما التزايد اللي بيكون 2 عمود او عمود سلسلة عمود اللي احنا بنقول عليهم بيكونوا دايما في اللي قبل على طول الفاصل بتاعنا. يعني انا هنا دلوقتي مفروض اعمل سلسلتين واروح هنا عند اول عمود هيقابلني، هيكون اللي هو مفروض قبل الفاصل على طول. معناها ان ده الحز اسمها ايه، هقولها لكم، الاطار اللي ما بين او الحز البداية والنهاية للتزايد بين الفواصل وبعضيها.
فانا هنا مفروض دلوقتي اعمل ايه؟ انا مفروض بعد السلسلتين دول اشتغل 2 عمود في نفس المكان في اول عمود هيقابلني. فدلوقتي انا اشتغلت 2 عمود، سلسلتين، عمود، سلسلتين، عمود، سلسلتين، عمود، سلسلتين، و2 عمود في نفس المكان بينهم. ادي 1 2 3 4. دلوقتي انا مفروض راحة لفين؟ للفاصل. الفاصل بشتغل عادي 2 سلسلة، ده كان بريد امامي، يبقى المرة دي هنشتغل كلاستر. ادي غرزة، عمود غير مكتمل، وادي التاني، وادي التالت، واطلع كله بغرزة واحدة. بعديها سلسلتين، هنا بداية التزايد بتاعي والفاصل، نهاية الفاصل وبداية الجزء الجديد من ال8 أجزاء، يبقى هنشتغل فيه 2 عمود في نفس المكان. هي ممكن تلخبط في الأول، بس بعد كده هتاخدوا عليها. يعني شايفين أنا هنا عايزة أوضحها لكم أكتر. أنا هنا ده الفواصل بتاعتي، دي الفواصل أهي. قبل الفواصل على طول بيبقى دايما يكون معايا التزايد بتاعي، لأن إطار التزايد الفواصل بتاعتي شايفين أهو باين هنا أكتر. ده هنا الفاصل، شايفين الجناب بتاعته، عمود، عمودين، عمود، سلسلة، عمود، عمود، سلسلتين، عمود، وهكذا. شايفين التزايد هنا اهو، بس الفاصل كله بيكون الشكل واحد. في النص كلاستر عمود، كلاستر عمود، وهكذا، وسلسلتين، وبعديها على طول التزايد. شوية شوية مع السطور هنبدأ نحفظ ويبقى الموضوع سهل، بس أنا لازم أأكدها على حضراتكم في الأول لحد ما نشتغل بقية الشغل بتاعنا. هنشتغل نكمل سلسلتين ونعمل عمود، سلسلتين، عمود، سلسلتين، عمود، بعديها سلسلتين. خلاص أنا آخر ده 1 عمود موجود معايا قبل الفاصل، يبقى ده اللي أنا هعمل فيه التزايد. يبقى 2 عمود في نفس المكان، يبقى بين ال2 عمود في نفس المكان وال2 عمود في نفس المكان 1 2 3 4. بعديها هشتغل خلاص 2 سلسلة، واجي هنا اشتغل، ده عندنا بريد امامي، يبقى هشتغل غرزة الكلاستر، ونكمل السطر كله بنفس الطريقة، ونرجع تاني لحضراتكم. اهي سلسلتين، نعمل التزايد بتاعي، سلسلتين، عمود، وهكذا، ونكمل خلص السطر كله بنفس الطريقة، ونرجع لحضراتكم تاني. خلصنا السطر كله، واخر حاجة عملناها سلسلتين وقفلنا بمنزلقة في 3 سلسلات ارتفاع. دلوقتي هنبتدي السطر الجديد، السطر العاشر. طيب احنا هنشوف كده حاجة في الباترون. احنا خلصنا خلاص السطر ده، شايفين احنا كده هنبدأ المساحة بتاعت المربعات، بدأ عدد المربعات اللي بين الفاصل والتاني تكبر، فبالتالي هنبدأ نشوف ان بدأت يكون في مساحة ان احنا نقدر نبدأ رسمة الفيليه بتاعتنا. فمن اول السطر ده هيكون بداية الرسومات اللي هنملى مربعات ونسيب مربعات فاضية، فبالتالي هيبدأ يتشكل معانا شكل الفيليه. هنبتدي كده جزء جزء مع بعض. اول حاجة احنا هنعمل 3 سلاسل الارتفاع كالعادة بداية كل سطر. ادي 1 2 3. طيب انا هنا خلاص احنا خدنا على الوضع شوية، انا هنا عملت عمودين ورا بعض، يبقى الدور اللي بعديه على طول نزود سلسلة، يبقى نعمل سلسلة بين العمودين، ونيجي نعمل في العمود التاني عمود. بعديها خلاص عملنا سلسلة عمود، هعمل سلسلتين، نعمل مربع فاضي. انا هبدأ بقى اتكلم مربع فاضي ومربع مليان زي شغل الفيليه العادي، علشان هنقول كتير السطور الجاية. عملنا مربع فاضي، بعديها هنعمل 2 مربع مليان، هنملى المربعين. طبعا هقولهم سريعا للي ما يكونش عارف معانا اول مرة يشتغل الفيليه. طالما هقول 2 مربع مليان، معناها ان انا هعمل بديل السلسلتين 2 عمود،
واجي هنا عند العمود هعمل عمود فوق العمود عادي خلاص. يعني انا هعمل المربع الاول، فمش هعمل السلسلتين، هعمل بدلهم 2 عمود، وهاجي هنا عند العمود هعمل عمود. ادي كده انا مليت المربع الاول. نملى المربع التاني 2 عمود، ونعمل عمود فوق العمود. بعديها هعمل سلسلتين، هنعمل مربع فاضي سلسلتين وننزل بعمود. هنلاقي ان احنا هنا وصلنا للمنطقة اللي هي ال2 عمود ورا بعض، يبقى هنعمل بينهم سلسلة واحدة وننزل في العمود التاني التزايد بتاعنا. بعديها خلاص الجزء ده ثابت من التزايد، دايما من هنا ومن هنا الجزء ده ثابت، سلسلتين وعمود امامي بريد امامي او سلسلتين وكلاستر. تمام، يبقى هنعمل السلسلتين هنا في كلاستر، يبقى هنعمل بريد امامي. اظبط الخيط بس. هنيجي هنا بعديها سلسلتين، ونيجي هنا على طول نعمل عمود فوق العمود. يبقى الجزء ده ثابت معايا بين التزايد والتزايد، ده ثابت معايا سلسلتين وعمود سلسلتين او سلسلتين وكلاستر سلسلتين. هنا خلاص هنيجي بقى تكرار لكل الجزء ده تاني. هنا عمودين، يبقى هنعمل عمود سلسلة عمود، مربع فاضي يبقى سلسلتين وننزل في اول عمود هيقابلني. بعديها 2 عمود مليان، 2 مربع مليان، يبقى هنعمل 2 عمود وعمود فوق العمود، ده اول مربع. هنعمل تاني مربع 2 عمود وعمود فوق العمود، ده المربع التاني. بعديها سلسلتين، نعمل مربع فاضي، هنزل في العمود التزايد بتاعنا سلسلة واحدة وننزل في العمود التاني، ونيجي هنا نعمل الفاصل بتاعنا سلسلتين، ونيجي نعمل بريد أمامي سلسلتين، وهنعمل التزايد التاني عمود سلسلة عمود. تكرار السطر كله لحد الآخر، ونرجع لحضراتكم تاني. خلصت السطر كله، آخر حاجة عملنا سلسلتين وقفلنا بمنزلقة في 3 سلسلة ارتفاع. ما شاء الله الشكل بدأ يكبر معانا، وشايفين الفواصل. دلوقتي على طول هنبتدي السطر ال11. السطر ال11 هو السطر العاشر، بس الفرق ان احنا هنا التزايد بتاعنا بدل ما كان عمود سلسلة عمود هيكون عمود سلسلتين عمود، وهنعمل نفس الخطوات بالظبط. فهنبتدي مع بعض. اول حاجة المعتاد 3 سلاسل ارتفاع. التزايد هنا كان سلسلة واحدة، يبقى المرة دي هيكون سلسلتين، يبقى هنا بدأنا ب5 سلاسل. هنلف الخيط على الإبرة ونشتغل أول عمود هيقابلنا، ادي عمود بلف. بعديها سلسلتين، نعمل مربع فاضي. بعديها 2 مربع مليان، يعني كل العواميد اللي موجودة هنا معايا همشي فوقيها عواميد. فوق كل عمود هشتغل عمود، فوق كل عمود من العواميد هشتغل عمود. طبعا التكرار ملهوش دعوة بالفواصل، الفواصل مختلفة كل سطر عن السطر اللي قبله. بعديها هنعمل مربع فاضي يعني سلسلتين او زي اللي تحت، وهنعمل عمود فوق العمود. هنبدل السلسلة الواحدة في التزايد، المرة دي بدل سلسلة واحدة هيبقوا سلسلتين، وهننزل نعمل عمود. هندخل على الفاصل بتاعنا المرة دي احنا هنا كان بريد امامي، يبقى المرة دي هنعمل كلاستر، يبقى سلسلتين، وهنيجي عند راس العمود ونعمل الكلاستر بتاعه. نطلع من حلقتين، نجيب العمود التاني نطلع من حلقتين، نجيب العمود التالت نطلع من حلقتين، بقوا معايا 4 حلقات، 3 بتوع ال3 عواميد، والرابع الشغل الأساسي نسحب كله في غرزة واحدة. سلسلتين، ونبدأ التزايد بتاعنا في الجزء التاني. سلسلتين وننزل نعمل عمود، مربع فاضي، سلسلتين وننزل بعمود.
هيقابلنا العواميد كلها، هنشتغل عواميد فوق العواميد. هو كم عمود معانا؟ هو دايما بيكون مربعين، يبقى 7 عواميد. لو عديناهم هيطلعوا معانا 7. نشتغل كله، يبقى السطر ده معايا كله تكرار اهي. خلصت كل العواميد، ادي اخر واحد. سلسلتين مربع فاضي هنعمله مع بعض، يبقى سلسلتين وننزل بعمود كده. وصلنا للتزايد، قلنا التزايد هنعمل سلسلتين المرة دي وننزل في العمود التاني. بعديها نروح للفاصل سلسلتين ونعمل المرة دي غرزة الكلاستر، وهنكمل السطر كله بنفس الطريقة وهنرجع لحضراتكم تاني. خلصنا السطر ال11 كله، دلوقتي هنبتدي ان شاء الله السطر ال12. في جزئية هفهم حضراتكم فيها. احنا خلاص عارفين ان الفيليه عبارة عن احنا بنملى مربعات ومربعات. لا، في غرزة تانية مختلفة في غرز الفيليه منتشرة جدا في بعض الباترونات، اللي احنا بتكون عبارة عن الغرزة عبارة عن سطرين، سطر واحد بنضم مربعين، يعني بنعمل 5 سلاسل بديل العواميد كلها، والسطر التاني بنعمل التقسيمة اللي هي 3 سلاسل غرزة حشو 3 سلاسل. فده الجزء اللي احنا هنبدأ نشتغله، هيبقى فيه تغير شوية من مربعات الفيليه، فهنشوفه برضو مع حضراتكم. فأنا هنا خلاص خلصت، قفلت السطر بتاعي سلسلتين وعملت سلسلة منزلقة، اسفة، قفلت بمنزلقة في 3 سلسلات ارتفاع، وهنبتدي على طول السطر الجديد معانا. طيب انا هنا التزايد بتاعي كان عبارة عن 2 عمود، 2 سلسلة عمود. المرة دي انا هشتغل فيعتبر هو عمود، المرة دي هنشتغل 2 عمود في نفس المكان، يعني هنعمل 3 سلسلة وهننزل في نفس المكان نعمل عمود بلفة، يبقى 2 عمود في نفس المكان. بعديها هعمل مربع فاضي ادي اول مربع فاضي معايا، 2 سلسلة وانزل بعمود. بعديها انا عايزة اعمل مربع مليان، فهنا عندي المربع ده انا هملاه، يبقى هعمل 2 عمود وبعديها هعمل عمود فوق العمود. بعديها هعمل الغرزة بتاعتي، هعمل 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، واجي اتخطى كل العواميد دي. لو عدينا احنا هنا عملنا من العمود ده صح، بعديها 5 سلاسل وهننزل في اخر عمود، فلو هو في اخر عمود هنلاقي اللي في المنتصف 5 عواميد، يبقى احنا بدلنا ال5 عواميد ب5 سلاسل، ونيجي هنا عند اخر عمود ونعمل عمود. بعديها هعمل مربع مليان، اللي بنعمله في اليمين بنعمله في الشمال، فهنعمل مربع مليان 2 عمود وعمود فوق العمود. بعديها هعمل سلسلتين مربع فاضي وانزل في اول عمود هيقابلني، ده العمود المفروض التزايد. طالما وصلت للتزايد قبل الكلاستر اهو على طول، يبقى هعمل التزايد بتاع السطر ده اللي هو 2 عمود في نفس المكان. يبقى ده شكل الشغل بتاعي في الجزئية. هنعمل الفاصل هنعمل سلسلتين ونروح نشوف اللي فات كان معانا ايه. كان معانا غرزة كلاستر، يبقى السطر ده يكون معانا غرزة بريد امامي، نعملها. بعديها نعمل سلسلتين ونيجي هنا عند التزايد ونعمل التزايد السطر ده 2 عمود في نفس المكان. هنكرر الشرح ده مع بعض تاني للتأكيد. عملت التزايد بتاعي، بعديها هعمل مربع فاضي، يبقى 2 سلسلة وانزل في اول عمود هيقابلني. مربع مليان يبقى هنعمل 2 عمود في نفس المكان بديل السلاسل، واعمل عمود فوق العمود اللي هيقابلني عشان اقفل المربع بتاعي. بعديها هتخطى كل العواميد واعمل 5 سلاسل وهنزل 2 4 5، وهنزل في اخر عمود وهعمل عمود.
بعديها اعمل مربع مليان، يبقى هنعمل 2 عمود في السلاسل ونعمل عمود فوق العمود. بعديها مربع فاضي، يبقى سلسلتين وننزل في العمود. وصلنا خلاص هنا عند الفاصل، يبقى ده التزايد بتاعي 2 عمود في نفس المكان. بعديها نعمل الفاصل سلسلتين بريد امامي، سلسلتين التزايد بتاعي اللي هو 2 عمود في نفس المكان. وهبدأ أكرر كل الشغل بتاعي لحد ما أوصل لبداية السطر اللي أنا بدأته. خلصنا السطر ال12 وهنبتدي إن شاء الله السطر ال13. قفلت بمنزلقة في 3 سلسلة ارتفاع. دلوقتي هنبتدي على طول نشتغل السطر بتاعنا. أول حاجة 3 سلاسل الارتفاع، 1 2 3. احنا هنا التزايد بتاعنا كان 2 عمود في نفس المكان، يبقى المرة دي هنعمل بينهم سلسلة. يبقى هنعمل البداية 4 سلاسل وبعديها عمود في تاني عمود. بعديها على طول هنشتغل مربع فاضي، سلسلتين وننزل في أول عمود. بعديها مربع مليان، فهنشتغل عواميد فوق العواميد اللي موجودة معانا. بعديها هنقسم، طالما المرة اللي فاتت السطر اللي فات عملنا ال5 سلاسل، يبقى السطر ده هنعمل الغرزة التكميلية بتاعته اللي هي عبارة عن ايه. هنعمل 3 سلاسل وهننزل هنا 1 2 في تالت سلسلة بغرزة حشو، وبعديها 3 سلاسل ونرتفع نعمل عمود في أول عمود هيقابلني. يبقى كده أنا كملت الغرزة بتاعتي. السطر اللي هنعمل فيه 5 سلاسل، السطر اللي بعديه لازم هنعمل فيه 3 سلاسل غرزة حشو 3 سلاسل. بعديها طبعا احنا قلنا اللي بنعمله في اليمين بنعمله في الشمال، فهنعمل مربع مليان، يبقى نمشي عواميد فوق العواميد. بعديها مربع فاضي ونروح لأول عمود، يبقى سلسلتين عمود. هنيجي هنا خلاص عند التزايد المرة دي بتاعي العمود احنا عاملينه، نعمل سلسلة وننزل في العمود التاني. بعديها الفاصل بتاعنا، الفاصل خلاص احنا اتفقنا ان هو موحد على طول. موحد ازاي؟ ان احنا بنشتغل سلسلتين واللي في المنتصف وسلسلتين. المنتصف بنبدل بين غرزة كلاستر وبريد امامي. المرة دي هنعمل سلسلتين، وهنيجي هنا كنا عاملين بريد امامي، يبقى المرة دي هنعمل كلاستر 3 عواميد غير مكتملين ونجمعهم في غرزة واحدة، سلسلتين ونعمل التزايد بتاعنا عمود سلسلة وننزل في العمود التاني. خلصنا الجزئية دي، هنبدأ نكررها. هتبقى عبارة عن مربع فاضي، يبقى سلسلتين وننزل بعمود. مربع مليان يعني هنمشي كل العواميد طالما اللي موجود معانا عواميد. بعديها هنكمل الغرزة ال5 سلاسل، 3 سلاسل غرزة حشو في تالت سلسلة، وبعديها 3 سلاسل ونعمل عمود. بعديها هنعمل مربع مليان، يبقى نمشي في المربعات اللي موجودة عندنا طالما في مربع. بعديها مربع فاضي، سلسلتين وننزل بعمود. هنعمل التزايد بتاعنا، احنا عملنا عمود، عملت سلسلة ونعمل العمود التاني. نعمل الفاصل سلسلتين وكلاستر، وبكده تكرار السطر كله بنفس الطريقة. وده شكله اهو. هنخلص السطر كله ونرجع تاني. خلصت السطر كله وقفلت بمنزلقة في 3 سلسلة ارتفاع. السطر الجديد السطر ال14 هنبدأ نعمل 3 سلاسل ارتفاع بداية السطر، 1 2 3.
طبعا احنا البداية بتاعتنا دايما في التزايد المرة اللي فاتت كان عمود سلسلة عمود، يبقى المرة دي هنعمل عمود سلسلتين عمود، يبقى البداية بتاعتي هيبقوا 5 سلاسل، وبعديها هننزل في أول عمود هيقابلني. هنعمل مربع فاضي 1 2 سلسلتين وننزل بعمود، بعديها هعمل مربع مليان، فهمشي عواميد فوق العواميد اللي موجودة معايا، بعديها هكرر غرزة ال5 سلاسل تاني، فهعمل 1 2 3 4 5 والف الخيط على الابرة وانزل هنا في اول عمود هيقابلني. بعديها هعمل مربع مليان، فهمشي العواميد اللي موجودة معايا لانها كانت مربع 1 مليان، ادي عمود، بعديها هعمل مربع فاضي، يبقى نعمل سلسلتين وننزل في اول عمود هيقابلني. وصلنا للتزايد، احنا التزايد قلنا المرة دي عمود، احنا كده اوريدي عملناه، سلسلتين وننزل عمود. بعديها هنعمل الفاصل بتاعنا، الفاصل المرة دي احنا كان معانا غرزة الكلاستر، يبقى المرة دي هنعمل سلسلتين، هنعمل بريد امامي سلسلتين ونعمل التزايد بتاعنا اللي هو مفروض يكون عبارة عن ايه، عمود سلسلتين عمود. وهبدأ التكرار تاني، الجزء اللي انا اشتغلت هنقوله مع حضراتكم تاني. اول حاجة مربع فاضي، يبقى سلسلتين وننزل بعمود، بعديها هشتغل مربع مليان، يعني امشي العواميد اللي موجودة معايا 4 عواميد ورا بعض، بعديها هشتغل 5 سلاسل 1 2 3 4 5 واجي هنا عند اول عمود هيقابلني هتخطى ده كله واشتغل عمود فوق العمود، بعديها مربع مليان، يعني امشي العواميد اللي موجودة معايا، بعديها مربع فاضي، يعني اعمل سلسلتين واتخطى اروح للعمود. وصلت للتزايد، التزايد بتاعي المرة دي سلسلتين كمان وننزل في اول عمود هيقابلني، وبعديها اعمل الفاصل بتاعي اللي هو عبارة عن سلسلتين فوق الكلاستر، هعمل بريد امامي، بعديها سلسلتين وهنعمل التزايد بتاعي عمود سلسلتين عمود. وبكده ده شغل السطر. نخلص السطر كله ونرجع لحضراتكم تاني. خلصت السطر كله، قفلت باتنين بمنزلقة في 3 سلسلة ارتفاع. دلوقتي ان شاء الله هنبتدي مع بعض السطر 15. طيب احنا متفقين ان احنا بنبتدي من التزايد. التزايد المرة دي كان معايا عمود واحد بس، مفيش وبعديها سلسلتين عمود، يبقى التزايد المرة ديت عبارة عن 3 سلسلة ارتفاع، وهننزل في نفس المكان ونعمل عمود بلفة كمان، يبقى 2 عمود في نفس المكان. بعديها عايزة اعمل مربع فاضي، يبقى سلسلتين ونعمل عمود في اول عمود هيقابلني، بعديها هعمل مربع فاضي كمان سلسلتين وننزل في اول عمود هيقابلني، بعديها هعمل مربع فاضي كمان، يبقى 3 مربعات فاضيين. بعد التزايد هعمل سلسلتين واتخطى ال2 عمود واروح عند اخر عمود في ال4 وهعمل العمود، يبقى كده معايا 3 مربعات فاضيين. بعديها عايزة اشتغل هنا، احنا قلنا بنبقى فيه غرزة تكميلية لل5 سلاسل، لا المرة دي هنغير فيها شوية، الادوار الجاية هنرجع تاني للغرزتين اللي ورا بعض، بس المرة دي هنعمل بدل ال5 سلاسل اللي موجودين معانا هعمل 5 عواميد. فهعد مع بعض، ما بنعدش العمود الاول اللي احنا اشتغلناه فوق العمود ده، لا انا من اول الغرز اللي في السلاسل هعدهم 5 عواميد.
ادي 1 2 3 4 كلها عواميد بلفة واحدة. 5 عملتهم في السلاسل نفسها. بعديها هنا هاجي هعمل عمود فوق العمود علشان اقفل الجزئية للشغل ده بتاعي. زي ما بدأت في عمود في اخر عمود هنا هعمل عمود في اول عمود هيقابلني. بعديها هشتغل 3 مربعات فاضيين، يبقى سلسلتين واتخطى العواميد. ادي اول مربع، 3 مربعات فاضيين، ادي اول واحد، سلسلتين اعمل التاني، سلسلتين هعمل التالت هنا ضلع التالت هيبقى التزايد. شايفين اهو، يبقى التزايد بتاعي يبقى 2 عمود في نفس المكان. ده جزء الشغل بتاعي هنكرره مع حضراتكم تاني. الاول نعمل الفاصل المرة دي احنا كنا عاملين بريد امامي، يبقى المرة دي هنعمل سلسلتين غرزة كلاستر. سلسلتين ونعمل التزايد بتاعنا 2 عمود في نفس المكان. هبدأ الجزء اللي انا اشتغلته هنا هكرره تاني علشان نعيد الشغل لتأكيد الشغل مع حضراتكم. اول حاجة هنعمل 3 مربعات فاضيين، سلسلتين، ادي اول مربع، نعمل عمود، سلسلتين، نعمل تاني مربع، سلسلتين، نتخطى العواميد ونروح تالت مربع، 3 مربعات فاضيين. بعديها هملى مكان ال5 سلاسل هعمل 5 عواميد. نعد مع بعض، ادي 1 2 3 4 5. بعديها هعمل عمود فوق اول عمود هيقابلني عشان نقفل الجزء الشغل بتاعنا. بعديها هبدأ اعمل 3 مربعات فاضيين، يبقى هنعمل مع بعض سلسلتين ونروح نعمل عمود، نتخطى العواميد اللي تحت ونعمل عمود، سلسلتين، ادي تاني مربع، سلسلتين، تالت مربع. وفي تالت مربع اللي بنعمله في نهاية الجزء بنعمل 2 عمود علشان ده التزايد بتاعنا، يبقى 2 عمود في نفس المكان. خلاص هنعمل الفاصل 2 سلسلة غرزة الكلاستر، بعديها 2 سلسلة والتزايد بتاعنا 2 عمود في نفس المكان. ونكرر كل الشغل تاني لحد آخر السطر. خلصت السطر كله لحد الآخر وعملت سلسلتين وقفلت بمنزلقة في 3 سلسلة ارتفاع. هنبتدي السطر الجديد، السطر ال16 بإذن الله. أول حاجة هنعمل 3 سلاسل ارتفاع، 1 2 3. التزايد بتاعنا المرة دي كان 2 عمود ورا بعض، يبقى هنزود سلسلة ونعمل العمود التاني، يبقى البداية 4 سلاسل وننزل في العمود التاني. دلوقتي أنا عايزة أعمل 2 مربع فاضي، هنعمل سلسلتين ونعمل عمود، سلسلتين ونعمل عمود، يبقى كده أنا عملت 2 مربع فاضي. بعديها عايزة أعمل 4 مربعات مليانين. طيب أنا هعمل أول مربع معايا، ادي أول مربع، ونعمل عمود الأساسي الضلع بتاع المربع نكمله. بعديها هنا أنا دول ال5 عواميد بمثابة 2 مربع مليان، بالعمود اللي قبليه والأخير كلهم 7، يبقى ده 2 مربع مليان. فهمشي عواميد فوق العواميد. لو أنا عملت عواميد فوق العواميد بالمربع اللي أنا عاملاه في الأول كمان، يبقى كده أنا عملت 3 مربعات مليانين. أمشي كل العواميد. أنا هنا خلاص آخر واحد، أنا هنا عايزة أعمل 4 مربعات مليانين، يبقى هعمل المربع ده كمان 2 عمود في الفراغ في السلاسل ونعمل عمود فوق العمود. ده الشكل بتاعنا. يبقى هنملى مربع في الأول
ونمشي العواميد وبعدين مربع في الآخر. بعديها 2 مربع فاضي، سلسلتين وننزل في أول عمود، سلسلتين وننزل في العمود اللي بعديه. يبقى كده أنا عملت 2 مربع فاضي. بعديها هكون عايزة أعمل التزايد بتاعي، فهعمل سلسلة واحدة، تزايد السطر ده سلسلة، عمود سلسلة عمود. بعديها هنيجي نعمل الفاصل بتاعنا. طيب هنعمل سلسلتين، نشوف كلاستر، يبقى المرة دي بريد أمامي، وبعديها سلسلتين ونعمل التزايد اللي هو عمود سلسلة وننزل في العمود التاني. خلصت الجزء كله، هنبدأ نكرره مع حضراتكم لتأكيد الشغل. طيب أول حاجة بعد التزايد هنعمل 2 مربع فاضي. ادي أول مربع، 2 سلسلة وننزل في أول عمود، نعمل المربع التاني 2 سلسلة وننزل في تاني عمود. بعديها عايزة أعمل 4 مربعات مليانين، حاملة المربع الأول 2 عمود وأعمل العمود في الضلع. بعديها أمشي كل العواميد اللي موجودة معايا ودي بمثابة 2 مربع مليان، يبقى كده أنا اشتغلت 3. بعديها أعمل المربع الرابع، أملأ الفراغ اللي عندي بديل السلاسل 2 عمود، وبعديها كده أكون اشتغلت ال4 مربعات. بعديها هشتغل 2 مربع فاضي، نعمل سلسلتين، ادي أول مربع، سلسلتين وتاني مربع. بعديها أعمل التزايد بتاعي، التزايد المرة دي ادي العمود بتاعنا سلسلة وننزل في العمود التاني. الفاصل هيبقى عبارة عن سلسلتين، ألف الخيط على الإبرة، أعمل بريد أمامي أو عمود أمامي، سلسلتين وأنزل في التزايد، أعمله عمود سلسلة عمود في العمود التاني. وبكده شغل السطر كله بنكرر مرتين الشغل للتأكيد، نخلص السطر كله بنفس الطريقة ونرجع لحضراتكم تاني.